رمضان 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 يا حبيب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم أصدقائي في فيديو جديد، وهذه المرة سوف أقدم لكم الدرس الثاني من سلسلة المفردات باللغة الإنجليزية. درسنا اليوم هو عن vegetables خضروات. tomato وتعني باللغة العربية طماطم. eggplant وتعني الباذنجان. cauliflower وتعني قرنبيط. onion وتعني بصلة. artichoke وتعني خرشوف. bean وتعني فاصوليا. beet وتعني البنجر. broccoli وهو نوع من القرنبيط. cabbage وهو الكرنب أو الملفوف. carrot وهو الجزر. cucumber وهو خيار. garlic وهو الثوم. lettuce ويعني الخس. parsnip وهو ما يسمى بالجزر الأبيض. pepper وتعني الفلفل. potato وتعني البطاطس. okra وتعني باللغة العربية بامية. radish وتعني الفجل. pea وتعني البازلاء. pumpkin وتعني باللغة العربية
اليقطين. زوكيني زوكيني، وتعني الكوسة أو القرع الأخضر. ومن هنا أصدقائي أكون قد انتهيت من الدرس الثاني من سلسلة المفردات باللغة الإنجليزية. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك، وخاصة تفعيل زر الجرس. ألقاكم مع فيديو قادم إن شاء الله. إلى اللقاء.